يبقى ضروري نعمل فيديو عن الموضوع ونفهم الناس يعني ايه فيزا دراسة لغة. اولا كل سنة وانتم طيبين، يا رب رمضان يكون شهر الخير والبركة عليكم جميعا بإذن الله وعلى كل الأمة الإسلامية. خلاص اهو خرجنا بره شوية عن الأوضة، لما الجو اتحسن شوية الواحد بدأ يحاول إن هو زي زمان. لو انتوا فاكرين في أوائل القناة على طول بصور في الجنينة في الأماكن الخارجية، بتبقى تحس كده المعلومة أحلى، معلومة بتبقى يعني جاية كده في الطبيعة، بتبقى لذيذة أوي. فأنا هنكمل إن شاء الله الفترة اللي جاية على حسب الظروف. الجو حلو نطلع بره نصور، الجو وحش نصور في الأوضة جوه. فيديو النهاردة هو فيديو مهم جدا لكل اللي مهتم إن هو يجي يدرس لغة هنا في ألمانيا ويكمل لحد ما يسجل في الجامعة. عشان بصراحة أنا شايف في الكومنتات إن في كتير من الناس جدا عندها يعني معلومة ناقصة، إيه هي فيزة اللغة؟ إزاي إن أنا أجي أكمل دراسة لغة في ألمانيا؟ وهل أصلا في حاجة اسمها فيزة لغة؟ ده اللي هنوضحه إن شاء الله في فيديو النهاردة. فركز معايا يا صديقي عشان اللي جاي مهم جدا. كمل معايا فيديو الآخر إن شاء الله هتستفيد أكتر حاجة. بصوا بقى يا جماعة، على نتفق كده إن مفيش فيزا اسمها فيزا دراسة لغة. لما بتيجي تدرس هنا لغة أنت بتيجي بحاجة اسمها قبول مشروط. وقبل ما نتكلم عن دراسة اللغة في ألمانيا هنتكلم يعني إيه هو القبول المشروط. أنت واحد ما كملتش اللغة لحد المستوى الجامعة طالباه. جامعة ميونخ طالبة مستوى C1 في جوتا مثلا، أو طالبة مثلا DSH3 كامتحان DSH، أو طالبة تلك C1. المستوى اللي هي طالباه دوت انت لسه ما وصلتلوش، فبتحاول توصل لمستوى معين البي اينز عشان تقدر بعديه انك انت تقدم في الجامعات وتيجي هنا المانيا وتكمل دراسة لغة. بعد دراسة اللغة تقدم في الجامعة وتسجل في الجامعة وتكمل كطالب عادي في الجامعة، كدارس وطالب في الجامعة باللغة الألمانية. عشان نفهم الموضوع ونربط كل النقط ببعض، الفيديو دوت انا مش هحكي لكم بالتفصيل الطريق كله، بس هحكي لكم على الاقل الطريق ماشي ازاي انك انت واحد في مصر حابب تقدم على انك تيجي تدرس لغه في المانيا هتعمل ايه بالظبط. انا بتكلم دلوقتي على اللي بيقدمه في مصر، وهقول ليه انا بركز قوي على اللي بقدمه في مصر مش في اي دوله تانية. اولا اللي في مصر انا عارف الشروط ان السفاره طالبه منك بي اينز، بس في اي دوله تانية الموضوع يكون مختلف. ممكن يكون طالبين منك تسفاي، ممكن طالبين منك اينز، فشروط السفاره من دوله للتانية بتختلف. هنبدا كده باول خطوه تعملها، انك انت في بلد الام اللي هي في الحالة دي مصر حاول توصل لمستوى البي اينز. توصل ليه ازاي بقى؟ دي طرق كتيرة. ممكن بنفسك انت، سواء انك انت تذاكر الالماني اونلاين وفي الاخر تمتحن البي اينز، او تاخد كورس في معهد او في مكان كورسات او في مركز كورسات يكون قريب منك او من البيت بتاعك، او تشوف بعض الاشخاص اللي بيدرسوا الماني على اليوتيوب. وفي كورسات كتير جدا اونلاين، مش محتاج انك تروح لكورس قريب من البيت بتاعك، مثلا مستر شحاتة، فخو هند. في حاجات كتيرة جدا حلوة اونلاين الواحد ممكن ياخد فكرة عنها ويحضر كويس للبي اينز ويخش الامتحان بعد كده في جوتا وياخد شهادة البي اينز اللي هو محتاجها. يبقى دي اول مرحلة، هي مرحلة دراسة اللغة بي اينز. طبعا في كورسات في معهد جوتا نفسه ممكن انت تحاول تحجز فيها، بس ميعاد الحجز بيفتح في وقت معين. لازم تكون انت محضر نفسك انك تحجز في اليوم ده، عشان الناس كلها بتتصارع ان هي تحجز الكورس. فلازم تكون عارف ميعاد فتح التسجيل في الكورس وتروح هناك الصبح بدري وتسجل في الكورس. خلصنا يا عم البي اينز، كان انت في اول مرحله خلصتها، خلصت البي اينز. خلصت يا عم انت البي اينز، يبقى المرحله اللي بعديها هي البحث عن الجامعات اللي بتدي لك قبول مشروط. وهنا كلام كتير يتقال، لان جامعات في المانيا كتير، والجامعات كلها اللي بتقدم قبول مشروط محتاجه بحث دقيق شويه. انا عن نفسي مصطفى ممكن يجي لك في الفيديو جامعه رقم 1 كذا، رقم 2 كذا، رقم 3 كذا، رقم 4 كذا، رقم 5 كذا، كلهم بيدوا لك قبول مشروط، بس الفيديو هيبقى ممل. فانت احسن انك انت تروح بنفسك، انت تشوف الجامعه وتشوف التخصص اللي انت عايز تقدم عليه، وتسال مسؤول البرنامج او تشوف المعلومه على موقع الجامعه اذا كان الجامعه بتوفر ليك قبول مشروط بشرط اللغه. يعني انت تيجي هنا بعد البي اينز تتعلم اللغه الالمانيه بي 2 وسي اينز، تخش الامتحان تمتحن وهكذا. فالجامعات اللي بتدي قبول مشروط تقدر تعرفها عن طريق بحثك انت الدقيق في التخصص بتاعك. لو انت بحثت على شات جي بي تي، رحت على شات جي بي تي وانت عندك اكونت، عملت لوجن وكتبت هناك ما هي الجامعات الالمانيه التي توفر قبول مشروط في المانيا، شات جي بي تي هيجيب لك جامعات كتير، 30 40 جامعه. يبقى انت كده عرفت الجامعات دي بتقدم قبول مشروط. الخطوه بقى اللي بعديها انك انت تروح على الجامعات دي اصلا وتشوف التخصص اللي فيها اللي انت عايز تدرسه
وانت تتاكد ان التخصص دوت فعلا بيوفر لك قبول مشروط عشان تقدر انك تقدم عليه ولا لا. تتاكد اكتر، دبل تشيك، تتاكد اكتر عن طريق المسؤول البرنامج اللي انت مقدم عليه. هو الشخص المسؤول ان هو يجاوب على كل الاسئله. عشان كده دايما في معظم الفيديوهات لما بتكلم عن تقديم او انك تبحث عن جامعات، دايما كلمه المسؤول البرنامج او الكوردينيتور تبقى داخله معانا في الكلام على طول، لانه مهم جدا انك تتواصل مع مسؤول البرنامج. عرفت خلاص الجامعات اللي بتقدم قبول مشروط، وعرفت خلاص يا سيدي ان الجامعات دي بتوفر لك انت انك تقدم مثلا على فصل الشتوي اللي جاي او الترم الشتوي اللي جاي. ايه الخطوه اللي بعد كده؟ تجمع كل الجامعات دي، تعرف مواعيد التقديم بتاعتها، تعرف هتنتهي امتى التقديم، والفتره دي تكون انت محضر الابلكيشن صح وشايف الشروط بتاعتها صح، عشان الاوراق كلها تكون مجهزه، وعلى طول بقى تبعتها لاول جامعه، تاني جامعه، تالت جامعه، رابع جامعه، خامس جامعه، وهكذا. جايلك انت يا صديقي قبول مشروط ونقول لك الف مبروك. ايه الخطوه اللي بعديها؟ انك تحجز معهد لغه هنا في المانيا بالمستوى اللي انت واقف عنده. يعني انا كمصطفى حققت شهاده البي اينس، يعني انا اروح اقدم على معهد لغه بالبي 2 اينس او البي 2 واحجز معهد اللغه يديني اثبات وتاكيد من بره المانيا اقدر اقدمه في السفاره. واكيد لازم اكون سائل ان معهد اللغه ده سمعته كويس، اللغه فيه كويس، وفي المكان وفي المدينه اللي اقدر ان انا ادرس فيها اللغه ما تكونش المدينه دي السكن فيها غالي. طب انا جبت خلاص تاكيد من معهد اللغه، ايه بقى الخطوه اللي بعد كده يا صديقي؟ بص بقى، الفكره انك انت دلوقتي معاك قبول مشروط ومعاك تسجيل في معهد لغه، يبقى الخطوه اللي بعديها انك انت بتحجز ميعاد في السفاره وتروح تقدم اوراق الفيزا اللي في السفاره. وبدل انك تلاقي قبول نهائي هتكون بدلها قبول مشروط. نفس الفيديو اللي احنا اتكلمنا عليه عن ازاي تقدم على فيزا دراسه في السفاره الالمانيه. قدمت يا سيدي على الفيزا بتاعتك، استنيت 4 6 اسابيع 8 اسابيع وترد عليك بالقبول. خلاص الفيزا بتاعتك اتقبلت واخدتها واتطبعت على الباسبور. عارف بقى تعمل ايه بعد كده؟ هتروح بعد كده تدور على سكن في المانيا في المدينه اللي انت هتدرس فيها لغه. لقيت سكن يا سيدي وخلاص وظبطت الدنيا، هتسافر او هتشوف مثلا هوستل تروح عليه الاول وبعد كده تدور على سكن. لقيت يا عمي سكن، سجلت سكن، جالك الرقم الضريبي، الرقم الاجتماعي، جالك كل امورك الطيبه في الاول احنا قلنا عليها واتكلمنا عليها كتير. هتعمل ايه ساعتها؟ هتروح تقدم على ميعاد في مكتب الاجانب انك محتاج تعمل اقامه طالب لغه. جالك ميعاد في مكتب الاجانب انك تعمل طالب لغه، هتروح بالاوراق نفسها اللي احنا قلنا عليها للطالب في الاول، بس بدل قبول في جامعه هتروح بانك مسجل في معهد لغه. وساعتها هو هيطلع لك اقامه لمده سنه في الغالب. في اول مره هيديك سنه، والمفروض في خلال السنه دي تكون انت مخلص البي 2 ومخلص الامتحان. واحنا قلنا ان في طريق مختصر لو انت حابب تخلص اللغه في اسرع وقت لما بتيجي هنا المانيا، ممكن تتفرج عليه من الفيديو ده. واحذر الطريق المختصر ده للاسف برضه ليه عيوب، خلي بالك برضه من النقطه دي، بس اكيد هيوفر لك وقت وفلوس. عملت كده يا سيدي وخلصت طبقت حالك وجالك الاقامه وخلصت اللغه، والحمد لله دخلت بعد كده امتحان اللغه، سواء بقى تلك سي اينز، سواء دي اس ها، سواء اي امتحان للمستوى المناسب لدخول الجامعه. كده وفرت انت كطالب لغه انك تخش الجامعه، انك كده انت كطالب لغه عرفت تدرس في المانيا وتكمل اللغه الدراسه من بعد البي اينز لغايه لما عديت الامتحان المناسب لدخول الجامعه. تاخد بقى الاوراق بتاعتك دي كلها، وقبل لما الترم يبدا في الجامعه تقدم على تسجيل الجامعه. واوراق اللي مطلوبه عشان تعمل انت تسجيل في الجامعه قلناها في فيديوهات كتير جدا، هي نفسها برضه نفس الاوراق. ممكن تروح تاخد فكره من الفيديوهات ديت. يا سيدي انت سجلت في الجامعه خلاص، ساعتها انت معاك الماركتاسيون بشاينهم. يعني ايه يا مصطفى؟ يعني ايه اللي انت قلته ده؟ دي الورقه اسمها ورقه انا طالب مسجل في جامعه، كده انا خلاص طالب رسمي في البلد. يعني اقدر دلوقتي في اللحظه دي ان انا اروح بقى مكتب الاجانب اقدم على اقامه طالب بقى عاديه، مش اقامه لغه. وساعتها انت تقدر بقى تشوف باقي الفيديوهات اللي احنا بننزلها على القناه اللي تخص الطالب المسجل في الجامعه، وتبقى انت خلاص اوفيشال رسميا كده طالب وبتدوس في البرنامج الدراسي وتخلصه. ده طريق الشخص اللي عايز يدرس لغه في المانيا. بس هل الواحد من غير قبول مشروط يقدر يجي ويدرس لغه؟ لا. لو رحت على موقع السفاره، وانا نبهت دوت في اخر لايف ليا، اللايفات مهمه على فكره، فيها معلومات بتبقى بره المواضيع اللي احنا بنتكلم عليها، يبقى فيها شويه معلومات كده ممكن انت ما تكونش سمعتها في حته تانية. فاللايف الاخير احنا قلنا اصلا ان فيزا دراسه اللغه مش موجوده على السفاره. يعني السفاره مش هتطلعك من البلد بتاعتك اللي هي مصر من غير ما تكون محقق البي اينس.
دي وجهة نظر السفارة. أنا أعرف صديق ليا جاب قبول مشروط من جامعة كلاوستر وهو معهوش ولا مستوى ألماني، زيرو، حتى لو أينس مش معاه. لو اللي حصل إن هم رفضوه من كلاوستر مش من السفارة ما قبلت الورق عادي، لكن لما هو راح يقدم في مدينة كلاوستر ولو سلاندر بيهاردر في مكتب الأجانب بتاع الجامعة ديت، للأسف رفضوه لأن هو ما عندوش جدية دراسة اللغة. يعني إيه واحد عايز يجي يدرس لغة في ألمانيا معهوش ولا مستوى حتى في الألماني؟ تضمن نفسك وأنت بتقدم على السفارة حتى مش طالبة مستوى البي أينس؟ الحتة اللي أنا قلتها في أول الفيديو، الأفضل إنك تكون واصل لمستوى بي أينس عشان تقدر تقدم على دراسة اللغة في ألمانيا بالقبول المشروط. لكن بدون القبول المشروط وبدون مستوى ألماني بي أينس الموضوع هيكون صعب جدا إنك تيجي تدرس في ألمانيا. خلي بالك من النقطة دي كويس. حبيت في الفيديو دوت أوضح لكم الطريق هتيجي تدرس لغة في ألمانيا، بس ده مش معناه إن الكلام خلص. لو أنتم حابين إن أنا أعمل لكم سلسلة أوضح لكم فيها كل المراحل ديت واحدة واحدة، إزاي تدرس ألماني في مصر، إزاي توصل لمستوى البي أينس، ازاي انك انت تتخطى امتحان جوتا البي اينس، ازاي بالتفصيل تلاقي قبول مشروط في الجامعه وتقدم ازاي الاوراق على السفاره وتيجي هنا هتعمل ايه في الاول، كل مرحله ديت بالتفصيل. شجعوني بقى بدعمكم على الفيديو دوت ان يوصل معانا ل 200 لايك. لو وصل ل 200 لايك هبتدي احضر في سلسله فيديوهات 4-5 فيديوهات ينزلوا باذن الله الاسبوعين الجايين، بحيث انك انتوا تفهموا المرحله ديت ماشيه ازاي بالظبط بالتفصيل المباشر. اتمنى يكون الطريق دلوقتي لدراسه اللغه بقى عندك انت معلومه اكبر عنه، فهمت الدنيا ماشيه ازاي. لو انت عندك اي اسئله اديني في الكومنتات على طول وانا بتابع على طول وبجاوب. الفتره دي يا جماعه ان الانستجرام عندي بقى كميه اسئله ما تجاوبش عليها كتير جدا، في شهر 3 وشهر 4 الموضوع هيتنظم كالتالي: اي سؤال على اليوتيوب ان شاء الله هجاوب، اي رساله على الانستجرام للاسف هتستنى من 3 ل4 ايام ممكن الاسبوع عشان ارد عليك، لان كميه الاسئله اللي ما تجاوبش عليها كتير جدا، كميه الناس اللي بتسال للاسف كتير، والوقت بتاعي ضيق جدا ان انا ارد على كل الناس. في اوبشن تالت ممكن تعمله، الانتساب في القناه فتح، في ممكن تدعمني انت وليك انك انت تشوف الفيديوهات اللي بنزلها قبل ما تنزل بفتره قصيره، وكمان ليك الاولويه في الرد على الكومنتات. باذن الله هعمل باقه جديده في الانتساب هيكون فيها شات خاص لينا احنا وجوجل ميتنج روم، بحيث نتقابل ونتناقش على كل اللي انتوا عايزين تسالوا عليه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم استمتعتم بيه. وصلت بقى الحته دي متنساش زي ما قلت لك اللايك والاشتراك في القناه، فعل كمان زر التنبيهات عشان كل حاجه بتنزل على القناه توصل لكم على طول اول باول. اشوفكم بقى على خير يا شباب، دايما في امان وافضل حال. بس انتم طيبين مره تانية. سلام احسن ناس.